دونك نكملو. بالنسبه دونك غنسيبريمي بعد هادشي كامل، نسيليكسيونيه سيبريمي. هنا مثلا الا جيت خديت واحد الفونكسيون سيركل على هاد الشكل في هاد البلاصه مثلا، متعقل. بالنسبه لهاد الفونكسيون سيركل كتبان ليا بالبيض. حنا ديما في كاتيا ما خاصش شي حاجه تبقى تبان لينا بالبيض، كلشي خاصو يولي بالفعل. علاش؟ كوم انا نديت على انه عاطي لي كود كامل، يعني حتى شي حاجه ما ناقصه. دونك شنو هي اول حاجه خاصنا نعطي لهاد السيركل هادي؟ اما الديامتر ولا الغايون ديالو. واه هنا عندي واحد كونترانت. دونك تقدروا نعطيكم ديزاكتيفيو لي ميكرو ديالكم باش تبغيو تهضروا. فوالا. دونك هنا ناخذ هاد السيركل، ناخذ الديامتر ديالها مثلا على هاد الشكل، دوبل كليك باش نموديفيه. مثلا نقدر نعطيه مثلا 10 وكنفاليدي، ها هي. ولكن هنا نلاحظ هنا ملي كنعطيه 10 هنا راه عندي اما الديامتر ولا الغايون، على حساب الشوا ديالك انت. بغيتي تخدم بالديامتر نخليوها ديامتر فالي. دونك هنا خديت 10 في الديامتر. هنا باقي لي بالبيض، واخا عطيتو الديامتر ديالو. علاش؟ حيت هاد السيركل راه كاينه في الفضاء، ماشي في الفضاء غير في البلون اكس ايغريك. الا هضرنا في الفضاء خاصنا نكونوا كنديسينيو في اكس ايغريك زد. دونك تما غادي ندخلوا واحد لاتولي اخر في اطار فريستايل الى اخره. دونك هنا غادي نبعدو شويه. دونك ديما حنا دابا باقيين غير في البلون اكس ايغريك. دونك مي لو سونتر ماشي السيركل اللي كديبلاصا كامل. الا جينا نشوفو نحددو مزيان راه غير لو سونتر ديالو هو اللي كيديبلاصا لينا هنا. دونك شنو خاصنا ندير؟ خاصنا نليوه مع لو سونتر ديال بلون اكس ايغريك. نليو مع اصل المعلم كما كنقولوا، ولا نليو مع هاد لي زاكس، اما لاكس اوريزونتال ولا لاكس فيرتيكال. دونك نجي باش نقدروا نليو تو سامبلومون ناخذ مثلا كوطاسيون، دوبل كليك عليها، هاد لو سونتر مع هاد لاكس، كليك هنايا، دوبل كليك مثلا نعطيه مثلا 10 على هاد الشكل، وناخذ هذا مع هاد لاكس اللي هو اوريزونتال، عفوا كليك على كوطاسيون، لو سونتر ناخذو مع هاد لاكس اللي هو فيرتيكال. لاحظوا معايا دابا الكولور اش من كولور هو. دوبل كليك مثلا ناخذ 10 ولا ليا بالفيغ. علاش ولا ليا بالفيغ؟ حيت هاد الساكل ما كنقدروش دابا نحركوها من البلاصه، كتولي فيكس. نجي نقراو كونفرساسيون سيل فو بلير. واخا واخا نهار. دونك انا نسيبريمي هادشي. دونك هنا غادي نجي غادي ناخذ واحد الساكل على هاد الشكل. الساكل ناخذه هنا في هاد المعلم في هاد البلون. دونك هاد الساكل شنو ناقصه؟ اي ساكل كنعرفوا انها عندها غايون هو اللي كيعرفها. دونك حنا خاصنا نجيو كنمشيو واحد هنا هاد لوشي هذا ولا الفونكسيون ديال كوطاسيون، كليك عليها، كنكليكي على الساكل كتعطاني الكود ديالها شحال. مي انا مباغيش هاد الكود هادي اللي عطاتني كاتيا، انا باغي نموديفيها. دونك شنو؟ دوبل كليك عليها. هنا عندي جوج ديال لي فونكسيون غايون و ديامتر. دونك الا خديت هنا الديامتر هنا غادي نعطيه 10 في الديامتر صافي، وكنجي كنفاليدي. مي واخا فاليديت الساكل باش باقا ليا بالبيض، كنعرف انه اي اسكيز درتو في كاسي باش يكون فريمون صحيح خاص كلشي يولي ليا بالفار. الا ما ولاش ليا شي حاجه بالفار كنعرف انه شي كود ناقصه ليا. هنا الا جينا كليكيت بوطون غوش على هاد لو سونتر ديال هاد الساكل وحاولت نديبلاسي، ها هو كيديبلاسا ليا على هاد الشكل. كنقدر انني نديبلاسي في اي بلاصه، وهادشي ماشي صحيح. علاش؟ حيت الساكل خاصها تكون فيكس، وباش تكون فيكس خاص هاد لو سونتر ديالها نحدد ليه بلاصتو فين كاين. متعقل؟ بحال مثلا ملي كيكون عندك واحد المعلم
سي با اكس ايكغيك، متعرفين؟ هنا عندك واحد البوان ا، هاد البوان ا راه هي لو سونتر ديال السيركل. هنا كتعطيها مثلا، كنعطيوها بشحال بعيده لينا في لاكس اكس وبشحال بعيده في لاكس ايغريك. ولا ملي كنكونوا كنرسموا في الطروا دي حاجه اخرى. دونك هنا كيكون عندك مثلا الايغريك، هنا الاكس، هنا الزد. هنا مثلا الا كانت عندك واحد البوان كما كنسميو بوان ماتيريال كيكون يعني شكون عندك مثلا هنا، كدير لها هي الاسقاط ديالها على هذا الشكل. مثلا هذه هي ان، هنا كتولي ان بري. دونك هنا كتشوف بشحال بعيده في الايكغيك، بشحال بعيده في الاكس، وهنايا الزد. دونك نفس الحاجه، خاص هاد البوان كنديفينيوها، يعني كنعرفوها بشحال بعيده على هاد لاكس وبشحال بعيده على هاد لاكس وبشحال بعيده على هاد لاكس. ولكن في الدو دي هي نفس الحاجه، بحال دابا حنا في الدو دي نفس الحاجه نخدمو هنا في كاج. خاصنا هاد البوان هادي خاصنا نعتبروها هي ا، خاصنا يعني نليوها مع لو سونتر، بشحال بعيده على هاد لو سونتر ولا بشحال بعيده على هاد لاكس اللي هو اوريزونتال وهاد لاكس اللي هو فيرتيكال. هذا نقدروا نعتبروه اكس وهذا نقدروا نعتبروه ايغريك. دونك نجي هنا باش ندير هادشي كناخد كوطاسيون، غادي ناخد لو سونتر مع هاد لاكس، ها هو غير كنكليكي على لو سونتر ونكليكي على هاد لاكس، وكنجيب هذا مثلا هنايا غير كنديبلاصي السوغي كليك دوبل كليك على هذا باش موديفيه، غادي نعطيه 10. كليك على كوطاسيون، غادي ناخد مثلا من هاد لاكس اللي هو فيرتيكال، هاد لو سونتر هذا اللي كاين هنا على هاد الشكل، حتى هو كنديبلاصي غير السوغي كليك دوبل كليك على هذا باش نموديفيه، نعطيه مثلا 10 فاليد. وهنا كنكون هاد الساكل يعني عرفت لها لو سونتر ديالها، البوزيسيون ديالو فين كاينه بالضبط في البلان اكس ايكغيك. الساكل الغايون ديالها عطيتو اللي هو اما الغايون ولا لو ديامتر، صافي وكنكون ساليت كيولي كلشي بالفيغ صافي، يعني عطيت كلشي هو هذا. واش متعرفين ولا لا؟ واش نقدر ندير بالفيغ؟ والله ما فهمتش الاستاذه هند شنو بغيتي تقولي لي، كيفاش نقدروا نعملوا لي زاكس ديال البلان. فهمت صافي. دابا انت بغيتي تهضري على السيميتر، انا جاي يعني جاي انا معاك دابا، حنا نصليو انا فيك دابا باش انا نفكر السؤال ديالك. دونك هنا عندنا قضيه اخرى، هنا بغينا نهضروا على فونكسيون ميغوار. هنا عندنا في ليسكيس عندنا جوج ديال لي فونكسيون، عندنا فونكسيون ميغوار فونكسيون سيميتريك. حنا نشوفوا الفرق بيناتهم. فونكسيون ميغوار يعني بحال الناس اللي قراو اللوبشيك مثلا، راه داكشي اللي كيكون هنا هو نفسه كيكون هنا. يعني اش غادي نقول لك، مثلا كيكون عندك واحد الاكس دو سيميتري، هنا كيكون عندك واحد لوبجي، هنا كتكون عندك واحد ليماج. دونك نفس الديستونس بشحال كيكون هنا هو اللي كيكون هنا. فوالا دونك غادي نجي هنايا بالنسبه الى بغيت ندير فونكسيون ميغوار غنعتبر هذاك لاكس دو سيميتري هو هذا، وبالنسبه للوبجي ديالي هو هذا. اما بالنسبه ليماج هي اللي غادي نحددها دابا، هي اللي غادي نديرها دابا. دونك غادي ناخذ هنا فونكسيون ميغوار، كليك عليها. هاد فونكسيون ميغوار قبل ما ندير فونكسيون ميغوار مثلا هاد الساكل هي اللي باغي ندير ليها الفونكسيون ديال ميغوار. دونك نسيليكسيونيها وغادي ناخذ فونكسيون ميغوار كليك عليها. ملي كناخذ فونكسيون ميغوار كنكليكي عليها كنجي لهنايا لهاد لاكس اللي هو فيرتيكال، مثلا لاكس اللي باغي ندير بارابور ليه سيميتر، كليك عليه كتعطيني ليماج ديالي. وديما بارابور هاد لاكس حيت هو اللي كان اكس دو سيميتري. قضيه اخرى نقدر دابا نسيليكسيوني هاد لي دو، وباش نبغي نسيليكسيونيهم بجوج خاصني نكليكي على الاولى، كليك على كونترول بقى موافق عليها، عاد نجي كليكي على الساكل الثانيه. وشنو غادي ندير؟
تو سامبلومون فونكسيون ميغوار، وغادي نسيليكسيوني شنو هاد لاكس اللي هو دابا اوريزونتال. شي ديريكتومون فاش كتسيليكسيوني مثلا واحد لوبجي وكتجي كتكليكي على فونكسيون ميغوار، كاتشي شنو كيطلب منك؟ كيطلب منك اكس دو سيميتري، حيت هو ميمكنش ليه يدير سيميتري فهمتي يعني باللوجيك ديالو، يعني مثلا هو غادي يفهمك اش من اكس باغي دير، دونك ضروري انك تجي تحدد ليه اش من اكس. مثلا هاد لاكس اوريزونتال هو اللي بغينا نديرو بارابور لي سيميتري. هنايا بالنسبه للسؤال ديال الاستاذه هند، آه قالت لي واش شي اكس اخر من غير هاد لاكس اللي هو اوريزونتال ولاكس اللي هو فيرتيكال. هنا كنجيو كناخذوا واحد لاكس، ها هو كليك على اكس، حنا كنصنعوا اكس دو سيميتري، حيت ماشي ديما كيجينا لاكس في البلاصه فين بغينا. كمثال باش نفهموا امتى غادي نحتاجوا هاد لاكس هذا بزاف، واحد كونترول زد كونترول زد كونترول زد، غنحيد هادشي كامل، نحيد حتى هاد الساكن نعاودو ما كاينش اشكال. دونك هنا الا جيت خديت واحد الساكل، ها هي هاد الساكل غادي ناخذها بحال هكا. هنايا الا بغيت هاد الساكل هادي لو سونتر ديالها يجيني كومبوندي مع هاد لاكس، شنو ندير؟ تو سامبلومون كنجي كنسيليكسيوني هاد الساكل هاد لو سونتر مع هاد لاكس. بالنسبه للناس بعد اللي قالوا لي عاود قبيله، واش كلشي واضح؟ استاذه نبيله كلشي واضح؟ استاذه ايمان كلشي واضح هنا؟ تري بيان. الاخرين تا هما كلشي واضح بالنسبه لهم؟ نتمنى. وي وي تري بيان، نتمنى كلشي يبقى غادي واضح. دونك هنايا الا خديت هاد لو سونتر هذا بغيت نجيبو مثلا مع هاد لاكس، يكون لي يعني مثلا ودابا هنا واحد القضيه اخرى كنت ناقشت البارح مع السي انوار، هو انه هنا في كاتي كاينين شي حوايج خاصنا ديما نليو مع داكشي اللي قريتو فيه. جو سي با يعني كل واحد فيكم كيقرا، كاين اللي كان في كلاس بريبا، كاين اللي قرا في لانسا، كاين اللي قرا في لافاك عاد مشى لانسا، كاين اللي المهم بحال دابا هنا فاش كنهضروا على فونكسيون ميغوار شي ديريكتومون خاصنا نتفكروا الكور ديال لوبشي فاش كنهضروا على لي ميغوار على لي ديوب الى اخره. مازال غادي نشوفوا شي حوايج متعلقين بداكشي اللي قريتو سيرتو في لا ميكانيك، حيت هنا فاش كنهضروا على الميكانيك اللي هو براتيك ديما كيكون متعلق بالتيوري، غير حنا خاصنا كيفاش نشوفوا. وديما غادي يبان لكم شي حوايج مثلا ميكانيك دي بوان، ميكانيك سوليد، هادشي ديال لوبشيك الى اخره. وغادا القضيه دونك شنو غادي نديرو دابا؟ قلنا هاد لو سونتر هذا نسيليكسيونيه، كونترول اون سيليكسيوني هاد لاكس اللي هو فيرتيكال. من بعد غنجي لهنا واحد فونكسيون سميتها كونترانت جيومتريك. بالنسبه لهاد الكونترانت جيومتريك فيها بزاف ديال لي فونكسيون، عطيك كوانسيدونس، كونسونتريسيتي، طونجونس، باراليزم الى اخره. ماشي اللي خديت كوانسيدونس هي انه هاد لو سونتر كيولي مع هاد لاكس كوانسي عليه، صافي كنفاليدي. بغيت نسولكم على واحد القضيه حنا نوصلوا ليها بلاتي. هنا الا جيت مثلا خديت واحد الساقي، ها هي، وهاد الساقي هادي بغيت نجيبها مثلا، هاد الساقي هادي بغيت نجيبها على هاد الشكل، تكون وسط، تكون بحال هكا مع هادي. شنو هي الغولاسيون اللي بيناتهم كتكون؟ عرفتوا واش فهمتوني علاش هضرت ولا لا؟ شنو هو الفرق بين لا كونسونتريسيتي كواكسياليتي؟ الفرق في الديامتر. الفرق بين لا كونسونتريسيتي والكواكسياليتي. بحال هنايا شنو غيكون عندنا؟ حنايا الا بغينا هاد الساقل تكون مع هاد الساقل يعني يجيونا على هاد الشكل كما قلت لكم، تو سامبلومون كنجيو كنسيليكسيونيو هاد يكون الساقل عندهم هادي نفس لاكس. ناس لا. وشنو هي هادي لا كونسونتريسيتي ولا الكواكسياليتي كواكسياليتي. ولا كونسونتريسيتي؟ صراحة ما عرفتش.
يمكن هي يكون عندهم نفس الغرض. حتى الكواكسياليتي راه ماشي هي نفس اكس اللي جينا نشوفوا التعريف ديالها كتعريف اصلي، مي المهم فيها يكونوا تعريف مطابقين لازاكس ديالهم. كيكونوا منطابقين. دونك فاش كنهضروا على الكواكسياليتي بعدا كما قلت هي كيكونوا لاكس تقريبا كيكونوا كونفوندي مع بعضياتهم مطابقين، كيكونوا مع بعضياتهم، كيكون عندهم ميم اكس كما كنسميو. تما كنهضروا على شي حاجه طروات مثلا سيلندر مع سيلندر كيكون عندهم نفس الاكس. هنا فاش كنهضروا على لا كونسونطريسيتي كنهضروا على انه عندهم نفس لو سونتر، متعقين كنهضروا غير على شي حاجه في الدو تاع عندهم نفس لو سونتر. بالنسبه باش نتفقوا على واحد القضيه اخرى بالنسبه للكواكسياليتي كنهضروا كيكون عندنا واحد لانترفال دو توليرونس كنسميه اللي هو هذا. هاد لانترفال دو توليرونس كيكون فيه لاكس. هنا في الكواكسياليتي كيكون عندنا مثلا واحد لاكس على هاد الشكل ولاكس الاخر على هاد الشكل، مي ما كيكونوش هما كونفوندي مع بعضياتهم، هما فريمون يعني مطابقين على بعضياتهم. من هنا عندنا واحد لانترفال دو توليرونس بيناتهم اللي هو هذا اللي درت هنا. هاد لانترفال دو توليرونس كيكون صغير بزاف، كيكون مثلا 0.01 ولا 0.02، حيت الا جينا نشوفوا فريمون واش هما مطابقين ولا لا عمرهم غادي يكونوا مطابقين متفقين. وبالنسبه لا كونسونطريسيتي راه كيكونوا لو سونتر كيكون السونتر والسونتر كيكونوا تقريبا حدا بعضياتهم في واحد الساقل محصورين متفقين. هنايا راه كاين واحد الكور ديال هاد الشيء بلاتي نوريه لكم جو سي با واش عارفين. فهمتيني استاذ اللي هضرتي معايا دابا ياك؟ فهمتيني شنو قصدت؟ هنا شي حوايج ديال الديسان راه مهمين وماشي غير بالديسان، حنا متعلقين بلا ميكانيك اون جينيرال. تري بيان استاذ خديجه. دونك هنا نوريكم بارطاجي معاكم نوري لكم دغيا مزيان تعرفوا. شحال واحد احيانا كيقول لك لا كونسونطريسيتي ولا هي كاينه كوارسياليتي. دونك بالنسبه للناس اللي كان عندهم باك تكنيك راه ديجا هاد الشيء على ما اظن قرا سيرتو كانت واحد اللعيبه كتحط في ليكزام على هاد الشكل. في الديسان كتحط مثلا هادي ولا هنا كتحط واحد الانترفال هنا واحد دي الى اخره. دونك انا نوريكم سبيسيفيكاسيون جيومتريك سميتو على ما اظن. نتمنى نلقاوها فوالا سبيسيفيكاسيون جيومتريك. دونك هنا في لي سبيسيفيكاسيون جيومتريك يعني فين هي شوف واش غادي نلقاوها هنايا. دونك هاي كاينه كواكسياليتي ولا كونسونطريسيتي. بالنسبه الى جينا فين هي الكواكسياليتي اللي هضرنا عليها دابا هانتوما لاحظوا عندنا جوج ديال لي سيلندر مي غير هنا كيكون عندنا واحد لانترفال دو توليرونس ها هو لاكس. راه هاد لاكس ماشي ديما كيكون فهمتي فريمون كيبان لك فيرتيكال ولا اوريزونتال وغادي هو هذا ديما كيكون في واحد لانترفال. ها نتوما شوفوا لانترفال دو توليرونس هو واحد الديامتر ديال 0.02 ولا بغينا نشوفوا هاد الديامتر ديال 0.02 راه فريمون صغير بزاف. وهنا ما كاين بزاف الحوايج بحال فيغوزيتي الى اخره. نو هادشي خاصكم شويه تكونوا عارفينه باش هي ما بقى لكم في الولا. دونك هنايا حتى واحد القضيه اخرى الا جينا هضرنا على ريكتونغل ولا بياس اللي كتكون على هذا الشكل كتكون كتبان لك مثلا واحد السيرفاس اللي فيها البلانيتي من الفوق راه هي ماشي ديما ماشي كتبان هي راه كتبان لك بلون يعني بعين المجرده ديالها مي الا شفناها مزيان راه عمرها كتكون ديما كيكون فيها بحال هكا كيكون فيها واحد التذبذبات غير هما داك التذبذبات كيكونوا صغار واحد الدرجه ما كتبانش لك.
وتما فين كنهضروا على البلانيتي حتى هي في اطار لي سبيسيفيكاسيون جيوميتريك. ها هي مثلا، لا ماشي هاي بلانيتي كاينه الفوق، فوالا بلانيتي هاجون، هاي السيرفاس اللي كاينه الفوق. هاد السيرفاس اللي كاينه هنا راه هي هادي. هاي لاحظوا كنت مغاده فيها بحال التذبذبات، ولكن ديما محصوره بين واحد الانترفال دو توليرونس ولا زون دو توليرونس كنسميوها ديال 0.05 في الديس. وقد ما كبرات هادي قد ما كنهضروا على فيغوزيتي كتزاد، وهي لي طاب سيرفاس. دونك غادي نرجع للكاشيا هنايا، نرجع للموضوع ديالي. لا غولاسيون بين هاد الساقل وبين هاد الساقل نسيليكسيونيهم بجوج. باش نسيليكسيونيهم بجوج خاصني يكون ديجا موافق على كونترول. هنا غادي نجي كونتران جيوميتريك وغنقول لهم شنو لا كونسونتريسيتي. هذه هي لا كونسونتريسيتي، كيكون لاكس مع لاكس، السونتر مع لو سونتر كونفوندي تقريبا مع بعضياتهم، ولا لي دو في واحد لانترفال دو توليرونس اللي صغير بزاف دي مانيير كيبان لينا على انهم راه واحد فوق من الله. هادشي اللي واش فهمتوني بعدا شنو قلت لكم؟ فهمتوني شنو شرحت لكم دابا؟ نو حاولوا تهضروا. شنو نقول لكم؟ قد ما هضرتوا قد ما نتمنى لا تستافدوا. نقدروا نستافدوا كاملين، انا شي حوايج راه ما عارفهمش، نقدروا نستافدوا كامل. طيب بيان، انا ما فهمتش مزيان. دونك هانشي دابا ما فهمتيش مزيان ولي جبولها عادي، ما كاينش الاشكال. دونك طيب بيان، وي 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 لا ماجوريتي فهمت. دونك هانشي بزاف هنايا عندنا مثلا السيلندر الاولاني على هاد الشكل، ماشي. هنا السيلندر الثاني، المهم السيلندر بقى نفس السيلندر. دونك ياك، وفي نفس الوقت عندي هاد عندي وسط منه سيلندر اخر. جو سي با واش عاقلين فين شفتو بحال هادي ولا لا، الناس اللي قراو شويه الالكتروستاتيك في العام الثاني ولا العام الاول. دونك هنايا مثلا عندي سيلندر وسط من سيلندر، ياك متفقين استاذه فاطمه السهر؟ هنايا السيلندر الاول الا جينا حطيناه في راسو، دونك الا جينا حطينا السيلندر الاول في راسو، هاد السيلندر الاول كنعرفوا انه عنده اكس الوسط. هاد الاكس كنسميوه هو اكس دو ريفوليسيون، واللي كتوقع يشوف ميكانيك تصولي. دونك بالنسبه لهاد اكس دو ريفوليسيون، هذا ديال الاكس، هذا ديال السيلندر الاولاني. نجيو بالنسبه لهذا اللي كاين لداخل اني، هذا اللي كاين لداخل حتى هو عنده اكس اللي كنسميوه اكس دو ريفوليسيون. دونك الا جينا مثلا على هذا الشكل، دونك هاد لي دو هما اللي كيكونوا لينا هذا عنده اكس وهذا عنده اكس. ملي كنجمعوهم، الا بغينا نجمعوهم بيناتهم باش يجيونا مع بعضياتهم، يعني كيجيو كيبانوا بحال راه كيكونوا لنا كور واحد، يعني وعندهم نفس لاكس. هنا خاص هاد لاكس هذا يكون ليا مالو، يكون ليا كونفوندي مع هذا، يعني يكونوا واحد فوق من الاخر. وي كوانسيدونس، تري بيان. هي ماشي كوانسيدونس فريمون كوانسيدونس، واخا ما عرفتش سميتك اللي كيهضر معايا دابا، مكتوبه غير ديفانسي. دونك ما كنهضروش على الكوانسيدونس. كوانسيدونس هي خاص هذا مثلا كما كنقولوا، الا بغينا نفهموها غير باللوجيك ديالنا اللي كنهضروا عليه هنا في حياتنا اليوميه، هذا يكون كوانسي مع هذا،
هاد لاكس يكون كوانسي مع هذا باش هاد السيلندر يجيني مع هذا غير بيان. مي الا جينا نشوفوا واحد المنطق ديال لا ميكانيك شنو كيقول لك، سي فغي هذا يجي كوانسي مع هذا، مي كيقول لك هاد لاكس هذا وهاد لاكس هذا كتكون عندنا هنا واحد زون دو توليرونس. هاد زون دو توليرونس كتكون على هاد الشكل. مثلا شحال كيكون في الديامتر ديال هاد الزون دو توليرونس؟ غيكون مثلا هو 0.02 في الديامتر. هاد 0.02 راه ماشي متر، راه مليمتر. يعني هنا راه كنكونوا قرابين الميكرو، يعني واحد ديستونس يعني امبوسيبل يبان لك بالعين المجرده. دونك وكيكون عندك هاد لاكس هذا ديال السيلندر الاولاني هو هذا اللي هنا، هاد لاكس 1 هذا نسميوه لاكس 1. غيكون عندك على هاد الشكل. فوالا هذا غنسميوه اكس 1، وهذا هو لاكس 2 هو اللي غادي نجيو نديرو دابا. كيكون عندك بحال هكا. فوالا هذا اكس 2. دونك هما راه ماشي هما لاصقين مع بعضياتهم، مي هما كاينين بواحد لانترفال ولا واحد لا زون دو توليرونس صغيره بزاف، خلاتهم يبانوا لك كون كوا راه هما كونفوندي على بعضياتهم، هما واحد على الاخر. متفقين؟ مش متفقين ولا لا؟ استاذه فاطمه صح، ما عرفتش واش وصلت لك ولا لا. مي هادشي اللي عطل. نو بالنسبة للسيركل درنا الكونسونتراليزاسيون ياك، درنا وي لا ديال لي سونتر. كونسونطريسيف كونسونطريسيف. فوالا. وبالنسبة للسيلندر درنا بالنسبه خص يكون للسيلندر عندهم كنهضروا تقريبا يعتمد مع الكواكسياليتي. صافي. بالنسبه لي ساكل كيكون عندهم لي سونتر ديالهم هما اللي كيكونوا في واحد الانترفال دو توليرونس اللي هي عباره على السيركل. اما فاش كنهضروا على لي سيلندر كيكون عندهم جوج ديال لي زار. فوالا. دونك جيسبر الفكره تكون وصلات. هادشي زوين، هادشي يعني تعرفوه وتفهموا المبدا ديالو. المهم تقدروا تطيحوا فيه شي نهار. دونك بالنسبه لهاد لي دو سيركل شنو باقي خاصهم نعطيهم الديامتر ديالهم والغيان ديالهم. دونك هنا غادي نجي ناخذ دوبل كليك على كوطاسيون. هاد السيركل الاولى باغ اكزومبل نعطيها دوبل كليك ديامتر 12. السيركل الثانيه ديامتر مثلا سي با ديامتر 10 مثلا. هاكا هنايا ديجا حنا راه عاطين بان لو سونتر مع هاد لاكس مالو راه كونفونت، يعني راه هو كوانسي عليه. دونك حنا ديجا عرفنا لاكس الاولاني. شنو باقي لينا؟ خاصنا نعطيو غير الديستونس دابا من هاد لاكس اللي هو اوريزونتال لهاد لو سونتر هذا، ونخرجوا هاد الديستونس هذا اللي كاين هنا. صافي. دونك دوبل كليك على هذا مثلا نعطيه 16 مثلا. صافي. فوالا. دونك هنا كنجي كنديزاكتيفي هاد الفونكسيون هذه باش يولي لي هادشي بالفير. تري بيان. شنو انا باغي ندير؟ نشرح لكم قبل. انا عندي الساقل الاولى هي هذه، الساقل الثانيه هي هذه، عندي لاكس هوريزونتال هنا، لاكس فيرتيكال هنا. انا باغي ندير واحد السيميتري. كيف السيميتري؟ هادو باغي ندير لهم السيميتري ديالهم باغي نجيبهم هنا. دونك هنايا واش غادي نديرو السيميتري بارابور هاد لاكس اللي هو فيرتيكال؟ لا. لاكس هوريزونتال؟ لا. هنا خاصنا نكريو واحد لاكس. هاد لاكس كيفاش غادي يكون؟ غادي يكون افيك واحد لونغل، اما مع هاد لاكس اللي هو هوريزونتال ولاكس اللي هو فيرتيكال. يعني يكون عندنا اكس على هاد الشكل، او يكون كيكون لي واحد لونغل اما مع هذا ولا مع هذا، وفي نفس الوقت راه كيكون لي اونغل مع لي دو، اما طيطا ولا غو. الى عطيناه الزيرو يجي في السونتر دي بلون.
في لو سونتر ديال دي بلون. علاش كتهضري؟ واش كتهضري على هذا، على هاد سايز؟ هذاك. فوالا، الا عطينا زيرو غادي يجيب، الا عطينا زيرو غادي يجيب في لو سونتر، ولا عطينا زيرو يعني غادي يجينا مع هاد لاكس، يجينا حتى هو كوانسي مع هاد لاكس اللي هو اوريزونتال، مي حنا ديجا عاطينه واحد كوانسيدونس، دونك ديجا غادي يجينا اوتوماتيكمون مع هاد لو سونتر هذا اللي كاين هنا. فوالا. صافي. دونك هنايا كما قلت لكم خاصنا نكريو واحد لاكس. هاد لاكس باش نكريو ساهل، دونك تو سامبلومون كنعرفوا انه هنايا بين هاد لاكس فيرتيكال و لاكس اوريزونتال عندنا واحد لونغل ديال 90 دوغري اللي هي زاويه قائمه. دونك خاصني نجي ناخذ مثلا واحد لاكس، ها هو هاد لاكس غادي ننطلق من لو سونتر هنايا، ها هو، وغادي نمشي بحال هكا على هاد الشكل، وخاصني ناخذ دابا كوطاسيون، وخاصني نقول ليه هاد لاكس شحال بعيد على هذا، شحال بعيد. تو سامبلومون هنا قلنا 90 دوغري كاينه، غنقسموها على جوج غتولي لي هي 45 وكنفاليدي. فوالا، هنايا كرييت واحد لاكس. دونك تو سامبلومون هاد لاكس هو ولا ليا بالفيغ، يعني كلشي هو هذاك. غادي نجي نسيليكسيوني السيركل الاولى، كونترول نسيليكسيوني السيركل الثانيه، وناخذ الفونكسيون ديال ميغوار. فونكسيون ميغوار يعني ناخذ، خاصك تطلب ليا ديريكتومون واحد لاكس دو سيميتري. هذاك لاكس دو سيميتري هو هذا، وكيجيني هنا. متفقين؟ واش متفقين اساسي ولا لا؟ وي متفقين. واحد السؤال عفاك، اها. دابا مثلا الا مشينا حيدنا لاكس، واش غادي يبقى هاد السيركل اللي درنا له الميغوار، واش يبقى عنده الكونترانت؟ حيت مرات لا كنحيد لاكس انا سيمتري لا، ما غاديش يبقى، وما كيبقاش بقدر. ما غاديش يبقى لوجيكمون، حيت هاد لاكس عطيتيه كعنصر مساعد باش ديما يبقى، باش دونك خصنا يساعدك. نخليوه. الا حيدتيه، الا حيدتيه مشى، ها انت الا حيدتيه ولا بالبيض، حيت هو اللي دونك بحال مثلا انت بناء باش نتفق، مثلا انت كتبني في عماره، عماره شنو غدير؟ غديري الساس وخلي تجي تبني العماره وجي حيدي الساس، غادي تشري. متفقين؟ وي وي دونك راه متفقين. هذا. زعما حيت كيكون بزاف ديال الاشكال وداكشي، كيكون شي مرات كيكون ديسان كبير، كنبغي نحيد مثلا هكا شي وحدين اوكي، اللي داكشي ما بحال كنبقاش كيلون، محتاجه ليهم. فهمت. اه مي فهمتي ما آه، مثلا بوسيدي. الا بغينا مثلا نحيدو، واش خصنا عاوتاني نديرو لا كونترانت على لي خاصك الا دو بغيتي سيركل، اولا تحيديه، نخليوه ما نحيدوش؟ الا بغيتي تحيديه في حاله الا بغيتي تحيديه، احنا حيدناه ياك، مهم. غادي تجي لهاد السيركل هادي تسيليكسيونيها كونترول، وغادي تسيليكسيوني هاد السيركل هادي اللي كاينه الاخرى. متفقين ياك؟ وغادي تجي لهنايا كونترانت وي جيومتريك وكتعطيها الفيكساسيون وكتفاليد، وبالطريقه كتولي هي فيكس في بلاصه. صافي وتقدري كاع تحيدي هاد لي كوط هادو صافي. كاملين، هادو اللي كاينين هنا تحيديها، ولكن بشرط عندك تزاد عليه شي حاجه ملي تكوني خدامه، سيليكسيوني هادو تا هما تعطيهم شنو؟ فيكساسيون. صافي كتفاليد. مم. متفقين؟ كاين واحد صافي. الطريقه اخرى الا داكشي كيبان لك يعني يعني كيخلق لك الديرونجمون، باش غينفعنا كولور فيغ. باش ينفع كولور فيغ، شنو سميتك بعدا؟ شنو كنبغي نقول لك سميتك راه ما كنعرفش. فانسي. دونك باش ينفعنا استاذي ولا استاذه كولور فيغ، يعني كيقول لك كون كون ما ناقصك حتى شي كود، يعني حتى شي حاجه ما ناقصك، يعني كلشي معطي. بحال هنا الديامتر الا ما كانش معطي راه غادي يقول لك داكشي بالبيض، يعني ناقصك شي كود. هاد الديستونس اللي ما كنتيش عاطيه راه ما غاديش يكون كلشي بالبيض بالخضر، غيكون داكشي بالبلو. وغادا القضيه هنايا. اش كنت باغي نقول ما ناقص. كنت يمكن اه باغي دير شي هذا طريقه بعدا اخرى من
هنايا بلاتي. طيب هنا في حالة مثلا يعني الا كان هاد الشيء كيديرونجيكم هاد العبارات هادو وعارفين انه كلشي ولا بالفاغ، مش عطينا استاذ بعدا فانسي ياك واضح علاش الفاغ. طيب دونك هنايا الا هاد لي كورد هادو كيبانو لنا مديرونجينا كيما قالت الاستاذه انه الديسان كيكون كبير، نقدروا نجيو لهاد الفونكسيون هادي كليك على كونترانت ايموسيونيل غير كيتكاشا يعني امبوريرمون، يعني تتبغيهم عاوتاني كتجي كتكليكي على هادي كيما هنا كنتحيد مش عارفين هادي حتى هي كتكاشي لك هاد لي كونترانت جيوميتري وكيولي كيبان لك بحال هكا واخا هكاك الديسان كيولي كيبان لك نقي كما كنقول. مش عارفين استاذه خديجه. طيب حنا نخليهم يبقاو ما كاينش اشكال ونجيو نكملوا. دونك هنايا قضيه اخرى نجي نسيبريمي هاد لي دو هما تسيبريما. هنا في حاله الا انا بغيت ندير فونكسيون ميغوار، يعني بغيت ندير فونكسيون ميغوار هادو يجيوني في هاد البلاصه مي هادو مبغيتش نحتفظ بهم هنا، يعني بغيت يبقى عندي واحد لوبجي تولي عندها ليماج مش عارفين ولوبجي بحال يكون انفيرسي. دونك شنو غادي ندير تو سامبلومون هذا كنسيليكسيونيه وكنجي لهنايا عوض فونكسيون ميغوار كناخد سيميتري. سيميتري بارابور كوا بارابور هاد لاكس هذا اللي كاين هنا نفس الطريقه غير هنايا كينتقل هذا اللي كاين في هاد البلاصه كينتقل ليا لهنا ولكن كيولي باش كيولي بالبيان. هنايا ديجا الديامتر كاين الديامتر كاين شنو خاصني نعطي نقدر نشد غير هاد لو سونتر هذا اللي كاين هنايا ديال هاد لي سيركل لي دو ونجي هنايا ناخد كونترانت جيوميتريك ونقول ليه فيكس كنفيكسي غير لو سونتر حداش لي ديامتر معطيه صافي كيولي كلشي بالفعل صافي. دونك سالي عاوتاني اللايف دابا بقى لي غير دقيقه انا غنبارطاجي معاكم يا تقريبا دابا راه شفنا كاع لي فونكسيون اللي كيخولوا لك انك دير واحد لي سكيت. بالنسبه لهادو ما نهضروش عليهم دابا هادو واخا كنت ممكن نستعملوهمش ماشي بارفي في الخدمه ديالها نعم نشوفوهم مي ماشي دابا حيت اصلا ما يفيدونا بوالو قليل اللي نقدروا نعتمدوا عليه بزاف نقدروا نعتمدوا على هاد الفونكسيون هادي سيميتري ايفاسور ارونديو كونجي ارونديو شونفران هاد كوطاسيون و كونترانت جيوميتريك. من بعد انا نوريكم كيفاش نقدروا نستعملوا غير كونترانت سون كونترانت جيوميتريك. هنا هاد لي فورم اللي شفنا دابا هما اللي غادي نبقاو خدامين بهم فوالا وغادا بقات. دونك يسالي اللايف غنشوف معكم شي اسكيس كيفاش نقدروا نكريو الى اخره ومن بعد غنعطيكم شي اكسرسيس تخدموا نتوما وديك الساعه نشوفوا المشاكل اللي